اوقفوا دقايق. والله خلنا نصعد هنا، هي غلطة وندم صايرة. بعد ما ادري. انا ما عليه، هو التليفون. مرحبا. السلام عليكم. وعليكم السلام. طبعا التليفون اختارك، ما انا اختارك. يلا هذا حظ، احنا نقول هذا حظ. انا قلت راح يطلع هسه غلطة وندم. شلونك؟ شلونك، شو اخبارك؟ الله يسلمك، الحمد لله، انت شلونك؟ اخبارك؟ منين انت؟ منين انت؟ من بغداد. على راسي. عندك احنا صعدناك، ما صعدناك، احنا عندك سؤال، راي، فكره، انتقاد. حلو، انتم على الانتقادات. يلا المهم. لا والله، بس يعني حابة اقول لك انه احنا بظهرك وياك، وش ما يحجون عليك انه احنا وياك دائما، لانه احنا شفنا وعرفنا منو اللي على حق ومن الباطل. صح، فدوى قلبك، اشكرك يا قلبي. انا لهذا السبب ورا كل حلقة ما اطلع اقول انا هيك واوضح هيك واوضح هيك، لان الحلقة اللي بعدها تعرف انا شنو والعالم اللي حكوا عليه شنو. صحيح. واكثر العالم طبعا دي يجون ويعتذرون من عندي، من كان من يكون، كلها جت اعتذرت من عندي بسبب انه كانوا متهمين غلط وعرفوا الناس شنو ذيك وانا شنو، وجو اعتذروا من عندي وتقبلت الاعتذار، لانه قلت كل شيء انه الانسان لا يستعجل بالحكم على المقابلة، خليه يشوف ويعرف الطرفين وبعدها يعرف. انا ما بعمري حكيت على واحد بظهره ولا حكيت هاي بشاهد، حتى الكهرباء طفل، انت شلون؟ يلا ما يخالف. الكهرباء يعني كلهم حكوا عليهم. شهدت عليك. زين، بس الايام راح تثبت، بس الايام راح تثبت انه علي منو واللي دا يحجون عليه منو. زين، والحمد لله والشكر، لا طالع ولا بكل ما حكيتوا بظهر اي شخص، رغم انه هم اللي عانوا وهم اللي حكوا بظهرك، لكن انت ظليت محترمهم وتساعدهم للان. صح والله صحيح. والله واحنا كلش متشرفين بيك ورفعت راسنا صراحة، وما عليك بالانتقادات، مضغوطين. يا قلبي انت فدوى روحك، بارك الله. اهلا وسهلا بك. شرفتني، كلش فرحانة. عمري يا عمري. وسهلا بك. الله يسلمك عليك قلبي، الله وياك. نطلع جيت شباب. طبعا طفت الكهرباء، خلل بالكهرباء بسيط شباب، ان شاء الله نحل لكم اياها. بس عندنا عادي يعني، احنا متعلمين. باجت الكهرباء. شنو تضحكون؟ شنو السالفة يا ابي؟ بدون ضحك شباب، بدون طق. خليها سلمية السالفة وخلينا واحد يحب الله. ال date والله العظيم هالقد ما حلو ال date كان. المنتجين دي يشوفون شو راح يعطوكم اياه بطريقة كلش حلوة وسلسه، فصبروا يا حبيبي. ايه كلش ظلام، غير كهرباء ماكو، طبعا ظلام. شنو اللوات غير كهرباء ماكو يعني. ايه ما عندنا صبر يا ابا، صبر يا ابا شوي يا ابا. من رخصتكم راح ادخن جقاره، وبالنسبة للمضغوطين يا ابا دخنوا بالبيت عادي. خطأ فني طبعا، كانت بالكهرباء وابو المولد طفاها علينا فعادي. اخ يما، وهذا امي قاعدة قبالي موتتنا ضحك، ما ادري شو تريد من عندي. شبابنا كبسوا، نريد نوصل مليون اليوم، اريد اوصل تكبيس مليون، يلا نام اليوم. افتح عليك، افتح التيك توك مالتك وكبس لي، لا اقوم اكسرك تكسر هسه، اكسرك تكسر. شبابنا يا ابا، احنا من نطلع بثوث ما نحكي على احد، نطلع نحب فانزاتنا، نتكلم وياهم شنو ما شنو، ونسد ونروح، ما لا نسوي احد ناخذ محتوى ولا كذا. زين حبايبي، ايه خلينا نشوف والله منو عندنا هنا، من ولدنا العياله. سجاد كبس، لا اقوم ارقع التليفون براسك. كبس لك. زين، اذا نفتح جولة انا وشيناز، حتى ابو التيك توك يعزل، حتى ابو التيك توك يعزل. سجاد خليك مشرف. العائلة كلها قاعدة تكبس. ليش يغارون منك؟ والله هذا الجواب ما اريد اجاوب وانا واكبر روس احد، فخليهم خليهم يا ابي. والله كل الحب والشفقات، ملء الشفقات. المهم طبعا هذا متى ينسد. المهم ارجع واقول لكم ما بعمري حكيت على احد بظهره، لا بالبرنامج ولا ببثوث. زين، طلعت حكيت عن الكل بكل احترام، مع العلم انه الكل ما يستاهلون، لكن مع هذا تصير مرة ثانية مرة ثانية احكي عليهم بكل خير وبكل حب، لان ما احب المشاكل انا. بس اللي يطولها وياي ويندق دقه غلط بيه، يقرا على روحه السلام وسئلوا بيه غير عالم. هنا ما عندنا حد. هنا صفا ماكو صفا. شو ما انا ما اريد ادز شو اسمه، يعني اي والله ما اريد ادز شو اسمه ويطلع غلطه وندم شباب، يعني ما اريد اصعد احد ما اعرفه، انا حتى ما اعرف اطلع من البث اذا ظل يتشفص لو يغلط على العالم لو انا استعمل هاي الشغلة. وطبعا كل الحب والاحترام للداعمين يا قلبي انتو. كمال حبيبتي، ابو اسد الغالي، الورده منورنا، احمد المالكي حبيبي الباشا. نحس قاعدين بش اسمه عافية، هو هذا نفس اللي ببالكم. شباب انا مو نفس قلت لكم، والله العظيم انا مو نفس ذولاك العالم فاضي ليل ونهار، يعني هم ينشرون قبل ساعتين، انتظرونا بعد ساعة بث بالتيك توك، كلكم هناك وتعالوا وروحوا واصعد وانزل وتعال. انا عجبني هسه افتح بث، فتحت بث. الموجود اهلا وسهلا، اللي ما موجود راح تنزل فيديوهات ويتابعنا بعدين يا حبيبي انت. زين امتى ال date؟ ال date ال date انا شو اسمه، يعني باكر عقب باكر يطلعون شوية يسووا له ترتيبات. بنات البصرة على راس اخوي. والله العب والله يعني طبعا ما هو اللي والله خلينا نشوف هاي شنو هاي. الله اكبر يا ستار يا ستار. شباب صلوا على محمد. الو. السلام عليكم، شلونك؟ السلام عليكم. هلا اخوي حبيبي، شلونك؟ شلون الصحة الاخبار؟ ان شاء الله تمام. روحي كل الهلا. حبيبي علاوي ابو حسين حبيب قلبي، تدري حتى امي هسه قعدت من النوم تباوع لك على البيت، قلت لها تعال علاوي. راس الحجي الله يستر عليه ويحفظه. حبيبي الله يوفقك. طبعا احنا ال fans العراقي وال fans الجزائري حزامك وظهرك قسما بالله، والله هذه الكلمة اقولها وابقى اقولها. زين صراحة يعني خاصة هذه في بنت ايمان live ها جدا ممتاز و fans مرة جميل، وبعد في وحده المتمردة خالتنا الغالية همتين ارسلنا لك الفيديو. المتمردة وبنت الجزائر. وعلى راسي والله. وايمان بعد، حبيبي حبيبي علاوي، خذ راحتك يا عمري. يا روح، اشكرك يا قلبي، اشكرك والله. من حزامك ونبقى بظهرك حبيبي انت. كل الحب، كل الحب، كل الحب. حبيبي. هاي الكلام الجميل، يعني هذا الكلام الجميل والله العظيم، يعني ما انا 7 مرات انا ما اعرف ارد عليه هيك كلام. يا عمري، شكرا شكرا. يا اخوي، يا حبيبي، الله. مع السلامه حبيبي، مع السلامه. ايمان حبيبتي، كل الحب والاحترام لك. طبعا تحياتي لك من بغداد للجزائر، والمتمرده كل الحب والاحترام خالتي. يا قلب، فدوى قلبكم والله، هاي الظهور جميله. بعد من عندنا؟ خلينا نشوف هاي، بالله نشوف. كل الحب والاحترام، صلوا على محمد شباب، كل مو غلطه لما نسميها. Allô؟ Bonjour. Allô؟ اسمعك والله، سمعك. Bonjour. Bonjour. Ça va؟ صفاء. والله كل صفاء. طلعت أقول لك يا علي، إحنا حبيناك عشان طيبتك وقلبك الطيب، يعني عايزين تبقى كده دايما. دايما. طيبتك كده. انا دايما كده. وأخلاقك العالية. يا عمري يا عمري، كلش اشكرك، بارك الله فيك. لا تتدخل في مشاكل، ما تدخل في مشاكل مع أي حدا. ما اتدخل ويا اي احد، اما قلت لكم اللي يمسني يلقى جواب. حتى اللي مسك يا علي، حتى اللي مسك عندك حسبي الله ونعم الوكيل. الحمد فقط. لله، صار دلل. الحمد هاي لله. العين قبل هاي العين. ورد بالك على بنتنا. طبعا. شوشو. طبعا يا ابي، شو هاي. عندك جيش كبير من الجزائر، عندك جيش كبير من الجزائر. شيش كبير يعني شيش مال كباب؟ شنو شيش؟ جيش جيش. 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 جيش، عبالي شيش تقول. كل الحب. يعني يا ريت تعمل لي إضافة قبل ما أنزل، يا ريت لأنه شهيناز ما عملت نسوي لي إضافة إضافة. كمان على حسابي. Okay، على حسابك، يعني انت تدفعين الحساب؟ خلاص، ما أطول ما أطول، خلي الفانزات اوقفوا بس، اوقفوا. Okay، متشرفين بيك يا وياي. علي. وياي، اوقفوا بس. ومتشرفين وانت صبري. بأهل العراق. شلون اضيفك؟ كيف؟ شلون اضيفك؟ شلون اضيفك؟ ما تعرف تضيف؟ أضيفك يا معاذ، والله لاحظين طبعا تحرجون انتم كل ساعه. والله حتى أنا ما أعرف التيك توك. اعتبريني ضفتك. يا ضيف الداعم. خلاص، والله ما اعرف خلاص. اضيف احد هسه. ها بعد دزوا لي مسجات هسه بالتيك توك، راح ورا البث افتحهم. الداعمين خلي يدزوا لي مسجات، وانت يا دزي لي قلبي، هسه اوافق عليكم كلكم، تمام؟ ما اقدر ادز لك مسجات، انت غالق المسجات. ما غالق انا، مسجات مفتوحه. ما تفتح حتى انت تقبلنا. اه زين، ما تقدرين، انا عشان عندي هواي مسجات دازي لي. دزت لك ميساجات بس ما توصل لك، ما توصل. زين شباب، بس قولوا لي منين اقدر اضيف البنيه؟ هسه دا يعلموني جنب الاسم الرائد، اسم الرائد وينه؟ علموه علموه. هو دا يعلمونه ولدنا العيال هسه. علموه، علي لسه في المدرسة، علموه. والله انا تعلمت جزائر من شيهناز، تعلمت املاكم، تعلمت. ورح تتعلم من فنزاتها، راح تتعلم الجزائري من فنزاتها. عافيه، اي صح، هسه والله بينها هاي علي، اضغط اضغط على اسمي. ضغطت عليه. اضغط على اسمي. طلع لي هديه، وطلع لي ساحه تكبير وميكروفون وكاميرا، قطع الاتصال. اوقف اوقفي، هيا تابعتك، يلا لقيتها، اللي بعده. ازغرت ازغرت ازغرت، يو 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 يو. لقيت. يلا bye. Bye bye. يلا. قلبي. Bye bye. حب عمري. Bye. الله وياك. اي ولدنا. خلينا نشوف بس نصعد. شنو رايكم بالبث شباب؟ نسده لو نبقى؟ فهمونا. كل الحب والاحترام من دهوك يا قلبي. تبقى ايمان. ايمان وين القاها انا؟ ايمان هسه وين القاها؟ يلا وين القاكم يا ايمان؟ ايمان يلا باق بس يقولون وين اذا اغني لكم اويلي، بس صوتي شوي تعبان. اخلي المطربين كلهم بجيبي اذا غنى اني. ما اريد اكسر سوقهم خطيه. مليون تكبيسه يا ابي. سجاد اذا ما تقوم تكبس هسه اقوم ايمان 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 وينك حبيبتي ايمان؟ ايمان دازت لي طلب رفجه، طلب شيء. امان هسه نلقاها ايمان. ايمان شو اسمه حسابها ايمان؟ ال date باكر او بعد باكر، يعني باكر لو عقب باكر. الله شوف هذا الولد قام يكيد يا روحي الباشا. الولد قاموا يكيتون الولد من العياله. والله خلينا نشوف هنا غلطة وندم لو مو غلطة وندم. صلي على محمد شباب. هلا. هلا شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ مرخص لي صاحب سجاره. والله بشوفتك بخير. يا روحي. قاعدين منتظرين بثك ساعة بساعة. والله بسبب الشغل هواي، فلهذا السبب انه ما دا الحق افتح. علي. يا قلبي. ليل نهار اصمم وانشر، حسرة بقلبي انت وشهيناز تشوفون فيديو واحد ماكو، اسوي تاكات، اسوي شيرات ماكو. والله صحيح، بس تدرين خليني اقول لكم شغله مو بس انت، انه ورا كل حلقة من اطب على التاكات اذا انشرهن كلهن ابو الانستغرام يسوي لي block. لا مو الا تنشرهم، بس اريد اشوفهم. والله اشوف انا اسوي لايكات، انا كلنا اسوي لهم لايكات، مستحيل ما اسوي ولا لايكات. مرة شفت ابد ما طلع على حسابي. والله دزي لي رسالة هسه شبعش لايكات. لحظة، انت غالق الرسائل مسويها بس للاصدقاء، كل واحد يدز لك. قصدك هنا بالتيك توك وبالانستغرام؟ لا بالتيك توك. الواحد ما يدز لك 3 رسائل بعد ما يقدر يراسلك بعد، روح على اعدادات. 3 رسائل بس، دزي لي 3 رسائل. دزيت لك راحة سويها عام حتى نبقى يعني نسوي لك تاكات. خلنا استشاره اخوي سجاد. استاذ سجاد، ممكن نسوي المسجات عامة للجميع؟ شكرا، رجعنا. شكرا شكرا. اوه انت وشاهين تقبلون يا عمري، وكل من يحكي عليك هذا مضغوط منك، اللي يحكي عليك معناته ما قادر يوصلك، واحنا نعرف انت شنو، وجمهورك كله يعرف انت شنو، ووياك كل الحب والاحترام. اشكرك يا صح، احنا وياك. تحياتي لك علوش يا قلبي. سلمنا على شاهين. صار دلل يا حبيبي، وهسه اسوي المسج. تمام شكرا. الله يعافيك. هلا بعد من عندنا من ولدنا العياله يابا. ها شو مو هسه صعدنا هذا نفسه لو غيره؟ يمكن غيره، يمكن مو هو لو هو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أنا هي إيمان، أنا هي إيمان. ها أنت إيمان؟ سلام. إيه أنا هي إيمان. أوه أخيرا يا إيمان، هلا قلبي شلونك؟ بخير الحمد لله، وأنت شلونك؟ بدور قلبك. طبعا سمعتك سابقتك أنت الحمد لله، سمعتك حلوة. تسلم الله يخليك. كيفك؟ إن شاء الله بخير. والله بخير ألف الحمد لله. أنت من الجزائر صح؟ إيه أنا جزائرية. ça va؟ أها. حبيت نقول لك انه نحن عم ندعمكم انتم وشاهيناز وموفقين ويعطيكم الف عافية. خلص يا حبيبتي يا حبيبتي، اشكرك بارك الله فيك. في شغله بس حبيت اشكر كل الناس اللي قاعدة تطلب اسم هدف بس. يعطيك العافية. صح، وانا كلش اشكرك واشكر الناس اللي عرفتني عليك يا حبيبتي، اشكرك. تسلم الله يخليك يا حبيبي، بارك الله فيك. الله يخليك. عاشت ايدكم شباب والله. طبعا انتم بتبيضون وجه. والله العظيم انا من اطلع بالتيك توك تبيضون وجهي انتم. زين. اصبر ننزل. على راحتك قلبي. البيت بيتك. خطيه ما نسيت من تنزل. على العموم ايش بس سريع شوية اسوي لكم بث سريع ونطلع. سجاد خلال 5 دقائق اذا ما صار التكبيس 1.5 مليون اموتك تموت. مشكلتك هاي سجاد، روح. طاق عليه شوي. والله خلينا نشوف، والله هسه بعد منو من ولدنا العياله. ولدنا العياله يابا. بعد منو بعد منو بعد منو بعد منو بعد منو بعد منو بعد. دا اختار شباب هسه انا حاليا ما دا اقرا مسجات. مو انا خاف اصعد واحد ويطلع غلطه وندم. هي هاي المشكلة، تحسون بي ايش دا يصير وياي؟ علي ضيف ال fans، هو انتم كلكم fans شبابنا، يعني انتم 4000 هسه 5000 بالبث كلها fans، يعني هاي يعني شلون اصعدكم كلكم؟ ما تصير، لازم تفتح من وقت. والله هسه ما كنت منتبه. والله التليفون طفى شحن، طبعا ما انا اسف واعتذر، وان شاء الله ما تصير بعد. دقيقة شباب، وين انا وين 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 وين؟ لا ادور عليك ما القاك، واذا القاك شو اسوي بيك؟ ايه ونقول الو. سلام. عراقية جزائرية شو نقول لك؟ ça va نقول لا لك جزائرية. سلام، ça va علوي. ça va. الحمد لله. والله كنا بالجزائر نحبك انت وشاهيناز، والله يا عمري. يوفقكم ان شاء يا الله. عمري فدوى لوجهك، اشكرك بارك الله فيك. والله انتم محلين البرنامج. طبعا احنا وين ما نروح محلين كل شيء. انت بطل. سلمنا على الملكة وحطها بعيونك. صار امر. الله يوفقكم ان شاء الله. يا عمري للجميع، يوفق الجميع ان شاء الله. يلا مع السلامة. السلامة يا قلبي، اشكرك. شوف الضيوف هاي الناس كانت جميلة والله العظيم، طبعا يخجلون بالاخلاق هاي. تسلم. المشكلة ما تسلم. اعرف ارد. يا قلبي. الله يخليك. صح. اشكرك حبيبتي، اشكرك. والله هو لا اذا صعدها غلطان هذا ما مبين. ما ادري والله. والله خلينا نشوف، نجرب. احنا ايش عندنا؟ ما خسرانين شيء، حياة تجارب. مو قلت لكم؟ هلا. صوت ماكو، صوت ماكو. أقول هلا. شلونك؟ بخير إذا أنت بخير. انا بخير الحمد لله. هلا بالنسونجي. ويلي يابا، مو قلت لكم غلطه وندم؟ أنا غلطة وندم؟ لا تحكي علي، عراقية من عندك. صوتك ماكو. أقول لك عراقية من عندك، لا تحكي علي. مو انت اول ما فتحتي قلت نسوانج ها. ايوه ذا عراقية تحكي علي من عندي ابويا. إيه، مو قدام العالم. يلا بينات. يا بيناتنا بعد تشبصتي بعد. لا لا، بيناتنا. يلا بيناتنا، ما حد يشوف. نسوانتي بيناتنا، okay. مو نسوانج، انا كنت اختار. جت البنت اللي حبيتها. لا، حقك، والله الشغلات حقك. اللي اريدها اني غيرت شخصيتي كلها اللي هي الحقيقيه، بقيت مع البنت. والله يا علاوي حقك، بنات مطشرة قدامي. لا، مو مطشرين، لا ما نقول مطشرين لانه لا. بنات لا. موجودة. لا، ما نقول هيك، صح. يعني كعراقية دا احكي، يعني كعراقية، كلهجة عراقية المفروض تفهم يا علاوي. ادري افتهمك حبيبتي، ماكو غير عالم يفتهموها بغير بعد قصد. روح انت، لا لا، يفهمونه. لا لا، ما يفتهمونا حبيبتي، فلازم نصحح احنا افضل، لان احنا مو بس العراقيين اللي يشاهدونا، يعني المشكله. Okay. فهمت شلون حبيبتي؟ عندي سؤال استفسار بعد غير النسونجي. ايه، لا لا، ما اقول عليك نسوانشي، علاوي تاج وباج والله. يا عمري، فدوى لقلبك، اشكرك. والله بعد روحي انت. يا ما قلبي. هذول يقولوا لك نزلها ليش؟ ها؟ ما هذول يقولوا لك بال comment نزلها. اي بقى عاد ما افتهمون صح، بس انا افتهمت صح. اي، تفهمنا علاوي. فدوى لقلبك، انا فاهم هسه من تنزلين افهم شنو قصدك. يعني تريد انزل؟ اي، هو بعد هاي مو صعد غيرك هسه، مو عاد نسوي سريعات. تمام، قلب قلبي، خذ راحتك. يا قلب الله وياك. بعد روحي. يا حبيبي. نزلني، ما اعرف. ما كلها ما تعرف تنزل، كلها تعرف تصعد بس ما حد يعرف ينزل. اي، وانا ما اعرف. نطب هنا، نطب هنا، نطب هنا، نطب هنا. شبابنا حبايبي، عادي شوي، ليش نزلها ونزلها؟ خلي البنية تطير عيها، نسولف شوية وياها، نشوف شنو. الله، وقعت سجاد، تعال شاعنا، وقعت بسرعة، التليفون راح يطفى. سجاد مخلي الشاحنة هيك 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 هيك، شعراية واحدة والتليفون يتفلش وكل شيء يتفلش. دا يشحن بواحد بواحد. هلا، شنو رايك بعركة اليوم؟ بهوشة اليوم؟ والله انا ما شفت الحلقة صراحة، لهذا السبب ما اقدر اجاوب عليها شنو صار. خلينا نشوف والله من هنا أنا موجود عندنا. من موجود عندنا هنا من الولد العيالة؟ يلا لو كافي بعد هاي يا شباب، نروح ننام، وراي تصوير الصبح. كافي 6 دقايق، والله انا قلت لكم كافي. طبعا انا احب انه من افتح بث كلكم متواجدين، واشكركم لاستماعكم لنا زين، وكل الحب والاحترام لكم، بس والله انا انام من وقت، قاعد وياكم حلوه طبعا شباب. نشوفكم على خير، وان شاء الله باكر افتح لكم بث، ما وعدكم، ما اعطيكم كلمه وعد، بس افتح لكم بث ان شاء الله. احنا نقول باذن الله نفتح لكم بث ان شاء الله ونتكلم. نحب نرقد لان هسه احنا، وباكر ان شاء الله اذا قدرت نفتح لكم انا وشوشو بث، انا والنحلايه. زين يابا، وكل الحب والاحترام لكم، وتصبحون على خير و good night شباب. كلها good night بعد، كلها good night بعد، ماكو تصبح على خير. زين عيني.